السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وعافية. وحشتوني كتير من الفيديو اللي فات. جايلكم بقى النهاردة بروتين قوي كده وجميل، ان شاء الله تستفادوا منه وتتشجعوا كده وتقوموا تخلصوا كل اللي وراكم بإذن الله. وحشتوني كتير كتير. انا اسمي فاطمة. لو انت اول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد ان شاء الله. بحبكم جدا في الله. اول حاجه بقى معايا، قمت الصبح سميت الله وتوكلت على الله، وقلت بقى نكمل بقيه تنظيفات ايه رمضان. كل سنه وانتم طيبين مقدما. هنا بقى فضيت التلاجة خالص وشلت الارفف بتاعتها. طبعا هي مش نضيفه قوي ومش متوسخه قوي، بس انا قلت هعملها علشان برضه ابقى داخله كده شهر رمضان وهي نضيفه، محتاجش اللي انا اعملها. شلت بقى المفارش دي برضو بتحافظ لي عليها. لو في اي حاجه بتقع على المفارش نفسها فبتبقى سهله انك تشيلي المفارش وتغسليها معاكي. بس هنا بقى كده بغسلها وبنضفها وفضيت الفريزر وشلت التلج اللي فيه ده ورميته. بصوا بقى كده الباب بتاعها مش نضيف، فقلت اعملها معايا ايه بالمره. خلاص رمضان على الابواب اهو، كل سنه وانتم طيبين. الايام بتجري والشهور بتجري، فربنا يا رب يبلغنا رمضان يا رب، اللهم امين، ويجي بالخير وبالبركه وبالسعاده وبالفرح على الامه الاسلاميه كلها يا رب والوطن العربي كله. وحشتوني من اخر روتين. عايزه اقول لكم والله العظيم غصب عني، بس التصوير صعب والمونتاج، وانا عندي اولادي في مدرسه، يعني اللي هو ايه بحاول على قد ما بقدر بصراحه بصور ومنتج وكده. وفي اوقات بتيجي عليا ما بعرفش اصور، عشان برضو انا مش ببقى عايزة ان انا ببقى عايزة اهتم بالبيت برضو واهتم بالقناة، فبحاول اوفق بصراحة ما بين الاتنين. فممكن حد يطلع يقول لا ده سهل وكده، لا بالعكس خالص، التصوير صعب، انك تمنتجي وكده في حاجة صعبة. بس الحمد لله مفيش نجاح من غير تعب. هتتعبي شوية في الاول وبعد كده هترتاحي. هنا بقى كنت خلصت خلاص وبلمع بقى الايه التلاجة، وكمان صبنت القعده بتاعتها. هنا بقى الارفف دي بصراحه انا مشلتهاش عشان هي كانت نضيفه معايا، فلمعتها بس كده وانا ايه بلمع التلاجة. وشلت المفارش بتاعتها هغسلها، هي المفارش بس اللي ما كانتش نضيفه. حلاوه بقى المفارش انها بتحافظ لك على التلاجة. شيلي المفرش اغسليه والتلاجة تفضل معاكي نضيفه. بس كده خلصت الحمد لله، ولمعت من جوه ومن بره. بص ده بقى مكان الفلتر عندي. الفلتر ده لازم تنضفيه اول باول كده، عشان لما بتسد بيخلي المية اللي بتنزل من التلاجة بتبقى في التلاجة نفسها، فلا فلتري الفلتر وينضفيه كده زي ما بعمله. بصوا بقى مطلع ايه، فكان لازم يتنضف بصراحة. كمان المية اللي كانت واقعة في الدرج دي كانت بسببه، وانا عمالة اقول هي المية دي جاية منين، اتاريها جاية من الفلتر بتاع التلاجة. خلصت بقى، سبت التلاجة طبعا مفتوحة والفريزر عشان تنشف معايا. هبتدي بقى اللي انا هصبن الارفف دي، هي نظيفة بس بديها تصبينة برضو ايه، تأكيد نظافة يعني. هنا بقى خلاص كنت الحمد لله خلصت، وهشطفهم بقى واسيبهم يتصفوا. يلا بقى قومي وتشجعي وتنشطي كده، لو وراكي حاجة ما تكسليش. قومي خلصي كل اللي وراكي. عايزين يجي علينا شهر رمضان واحنا مخلصين ورايقين كده وقاعدين في بيتنا مرتاحين، يا دوبك هو على قد الفطار والعصير والحلو وشكرا على كده. واقعدي بقى استغلي الصلاة، قراءة القرآن، استغفري، فربنا يا رب يجعلنا من مقيمين الصلاة يا رب، اللهم امين. طبعا انا بعتذر عن المقطع اللي جايب الطول ده، بس انا مش عارفة ازاي هو جايب الطول بصراحة. هنا بقى بغسل برضو درج التلاجة عشان مش نضيف. الغطا بتاعه مش هغسله عشان هو كان الغطا نضيف، هو كان عليه مفرش وشيلته هغسله، بس هغسل الدرج. بس كده الحمد لله خلصت. هبتدي بقى ان انا هغسله واسيبه برضو ايه يتصفى. بس بقى بعد ما اتغسلت التلاجة بقت نضيفة وجميلة ازاي. هبتدي بقى ارجع المفارش تاني بتاعتها عشان ارص الحاجة عليها. كده بقى بعد ما خلصت التلاجة وبقت نضيفة وما شاء الله اللهم بارك، وريحتها تحفة. حطي بقى شوية كلوروكس الوان وشوية
وشوية خل كرولين وشوية بقى صابون سائل وتعك كده واغسلي. والمفارش برضو اللي في الفريزر دي حلوة جدا وبيبقى معايا نضيف. وغسلتها كمان من بره ولمعتها. وغسلت كمان الخضروات والفاكهة اللي عليها دي من التراب. ايه رأيكم بقى كده؟ بس كده خلصنا بقى. اول حاجة ندخل بقى على التقيل. طبعا انا لازم اهتم بالحاجات دي عشان هما بصراحة بيشيلوني وبيهتموا بيا. يعني الحاجات دي لو باظت تحس ان في حاجة ناقصة في البيت وتحس ان في حاجة مش طبيعية. فدول هم اساس البيت، تلاجة، غسالة، فرن، اي حاجة، هم دول اساس البيت بصراحة. شفتوا بقى قبل عامل ازاي؟ هبتدي بقى اللي انا هصب الغسالة معايا. الاجهزة الكهربائية دي جزء كده من، يعني بحسهم كده، يعني وقت تعبك بيشيلوكي. طبعا غسيل الشتا بيبقى تقيل، ما تقدريش تغسليه على ايدك ولا على الغسالة العادية. فالاهتمام بيهم مطلوب برضو يعني. مش عشان اجهزة نهملهم بقى ونقول لا لا، لازم نهتم بيهم برضو. هنا بقى كنت شلت الورق الملزوق على الغسالة ده عشان هغسل مكانه علشان تبقى نظيفة. طبعا انا مش جايبه كفر للغسالة، بس ان شاء الله هنزل وهجيب واحد علشان يحفظ لي الغسالة. عشان أنا كمان حطاها في المطبخ، فمع الزيوت لما بتطير بتتبهدل، واللي داخل بقى واللي خارج بيلمسها مش عارفة ايه وكده. نيجي بقى للجزء اللي تحت كده ونغسله. عايزة بس اقول كلمتين كده. لما حد بيشوفنا مثلا احنا كيوتيوب بنيجي نصور مثلا فيديو مشتريات او فيديو حاجة، في ناس تانية تقعد تقول ما هو معاهم فلوس وفلوس وبيجيبوا وبيعملوا. مش شرط ان انا جبت مثلا الحاجة دي او المشتريات دي ان انا معايا فلوس، لا بالعكس. انا ممكن اكون محوشة الفلوس دي بقالي فترة عشان اجيب الحاجة اللي انا حباها، او عشان اجيب مثلا الحاجة اللي انا نفسي فيها. فبلاش نبص لبعض. ما تشوفي حد جايب حاجة قولي ما شاء الله اللهم بارك، ربنا يزيده ويزيدني. ربنا يديله ويديلي ان شاء الله. إيه ليه ما نقولش كده؟ ليه دايما لما بنلاقي غيرنا كويس ليه بنبص بالحقد والكراهية دي؟ ليه نقعد نقول ده جايب وعنده؟ طب ما تبصي وباركي في الحاجة وربنا ان شاء الله يرزقك. فانا بصراحة ما بحبش كده، ومش كل اللي على اليوتيوب يعني اللي هم يعني اغنية وكده. حتى لو معاكي فلوس ما تبذريش. عيشي حياتك طبيعية عادي خالص. ما تبصوش لقيت غيركم، حبوا لبعض حبوا الخير لبعض، ربنا هيزيدنا والله العظيم. والدنيا دي هتبقى حلوة وفي دنيا تانية خالص. بس يعني للأسف في ناس كده ما بتسيبش حد في حالها. فربنا يبعدنا يا رب عن النوعية دي والناس دي يا رب، اللهم امين. هنا بقى انا كنت بغسل الغطا بتاع الغسالة برضو ما كانش نضيف خالص. وبغسل كده الايه الحروف بتاعة الحلة من جوه. الغطا بصوا شكله عامل ازاي بقى، وهتشوفوا بعد ما تخلص تبقى عاملة ازاي. عايزه اقول لكم والله العظيم انا كنده بتقول لي يا ماما ايه ده، مين عمل الغساله كده؟ قلت لها انا حبيبتي. بتقول لي مين عمل ده كده؟ وبقول لها انا. فبتقول لي ما شاء الله الحاجه بقت حلوه. فبصوا لا بتفرق بصراحه. الحتت بقى اللي هي كانت مش بعرف ادخل ايدي فيها او اللي انا مش بعرف اغسلها كانت بالفرشه بتساعدني بصراحه. الفرشه دي حلوه وسهله. الحتت الضيقه والصغيره دي فجميله. بس هنا كنت خلصت بقى هبتدي ان انا بلمعها كده. طبعا ما بدلقش ميه ولا بعمل ميه كتير عشان الحاجه ما تبص معايا. ننضف بس في المعقول كده. هنا بقى كنت شلت الفلتر بتاع الغساله. بصوا مش نضيف خالص ومليان وبره. فهنضفه علشان ينضف معايا عشان ما يبهدليش الغسيل لما اجي اغسل. بس كده رميت الوبره بتاعته. هبتدي بقى اغسله بالفرشه. ايه رايكم بقى كده بعد ما خلص بقى جميل؟ ما شاء الله اللهم بارك ونضف.
ما شاء الله اللهم بارك، تحفة. ايه رأيكم بقى في الغسالة بعد ما خلصت؟ والله العظيم اكنها لسه طالعة من الكرتونة بتاعتها دلوقتي. ما شاء الله اللهم بارك. وغسلت كمان الخرطوم، هوريهولكوا بقى قبل ما كنت اغسله. بصوا ده قبل، يعني لا في فرق طبعا. وده الجنب التاني. تسلم ايدي والله العظيم. بصوا بقى الغطا من جوه، بصوا بقى الفرق، طبعا ما كانش كده الاول. ومن جوه برضو نضفتها، كان في طينة وكان في تراب، على قد ما قدرت عملتها بصراحة. ما شاء الله اللهم بارك، تحفة. هستنى بقى رأيكم في التعليقات. هنا بقى هفضي فيها ازازة خل في الجوانب بتاعة الحلة كده وفي الأرضية، علشان خاطر هعملها دورة تنظيف. دورة التنظيف دي المفروض تعمليها كل 3 شهور او كل 6 شهور على الأقل، عشان تنضف الحلة لما تيجي تغسلي تبقى الهدوم نظيفة. وحطيت كمان معاه شوية اريل، وهسيبها بقى ايه تاخد دورة الغسيل براحتها. هاجي بقى هنا على التقيل. عايزه اقول لكم الخلطة اللي انا حطيتها دي جبارة وتحفة، بتنضف معاكي اي حاجة. هنا بقى جبت الخلاط بتاعي الكبير، هغسله كده غسلة حلوة. هو نضيف، بس انا برضو احنا بنعمل بقى تنظيف للأجهزة كلها. الاهتمام بيها زي ما قلت لكم، اهتموا بيها، متستخسروش فيها اي حاجة. الخليط اللي انا حطيته ده خليط ليمون. ان شاء الله هقول لكم على الطريقة بتاعته، واقول لكم تعملوه ازاي. بمعلقة واحدة بس وانتي بتغسلي مواعين، تصبيني اي حاجة، بتلمعي اي حاجة، بيديكي ريحة ونظافة ولمعان. بصراحة مفيش بعد كده، هتشوفي دلوقتي بنفسك. يعني انا ما كنتش متخيلة بصراحة ان هو يطلع بالجمال والحلاوة دي. هنا بقى انا كنت بوريكم الخلاط مش نضيف، فهبتدي بقى ان انا ادعك كده. انا بحب الخلاط ده جدا، وبيساعدني في حاجات كتير وبيعمل لي حاجات كتير، فانا لا بصراحة بحبه قوي. بيعمل لك كذا حاجة، ليه كذا مهنة. وممكن تفرمي فيه لحمة، وفي قطعات بتاعت خضار، وفي بفرم فيه لحمة، بعمل فيه حاجات كتير بصراحة. لا هو بصراحة تحفة في اي عروسة، اي حد بيجهز، او اي ست بيت عايزة خلاط، هذا الخلاط ده هينفعك في كل حاجة. وبعصر فيه البرتقان، بيغنيني بقى عن عصارة البرتقان اللي هي اليدوية دي. لا بصراحة جميل، مش خسارة في الفلوس خالص. هنا بقى انا كنت بدور على سكينة، عندي سكينة كده ايديها مكسورة، فبخليها للحاجات الضيقة اللي زي دي. ما بعرفش طبعا انا اصبنها، فبدخل حرف السكينة والف بالليفة كده عشان تتصبن. فجبت بقى الشوكة مؤقتا لحد ما الاقيها. وانا كنت بستخدمها قدامي بس مش عارفة راحت فين. هي كده الحاجة سبحان الله، ما تكوني محتاجاها ما تلاقيهاش، تكوني مش عايزاها تلاقيها قدامك. كده بقى ببتدي ألمع بالفوطة، أشيل بقى الصابون والحاجات دي، وهلمع بفوطة نظيفة تانية. امسح بقى من جوه كده والغطا ايه ونظبطه. وكمان هغسل السلك عشان يبقى نظيف. يعني هو السلك ملوش نفس يتغسل؟ غسلنا الخلاط كله والسلك لا، لا طبعا مينفعش نغسل السلك معانا. بصوا بقى دي القاعدة بتاعته من تحت مش نظيفة، هغسلها برضه. ايه رأيكم بقى كده؟ والله العظيم يعني حاجة كده تحفة. دي بقى الكبة بتاعته هغسلها. حاجة كده لما بتبقى نظيفة قدامك بتحسي براحة نفسية رهيبة، بتحسي لا الحاجة بيبقى شكلها حلو بصراحة، غير لما تبقى مش نظيفة كده بتسد النفس، بتخليكي مش عايزة، ملكيش نفس تعملي اي حاجة. غسلت كمان الغطا بتاع الكبة،
هحطهم بقى هصفيهم لحد لما اخلص بقية الحاجة اللي انا بعملها. هنا بقى جبت الفرن بتاعي، خرجت الصينية بتاعته اللهم صل على النبي، انا مش عارفة اسمها ايه، مش عارفة ده اسمه ايه، بيقولولي اسمه ايه في التعليقات. خرجتهم بقى وهغسلهم. حد هيقول لي ايه الاحمر؟ بصوا، هو بصراحة كان حد قال لي على قبل كده على باور، اللهم صل على النبي، بنسى كتير اوي، على باور، فرشيته في الفرن فمن بعديها عمل كده ومش عايز يطلع خالص. فبصراحة بس هي دي مش وساخة ولا اي حاجة، هو ده تأثير الباور اللي انا حطيته، يلا ما كانش حلو بصراحة خالص، فالحمد لله اللي هي جت على قد كده. بس بقى صبنته من جوه وهبتدي ان انا ايه المعه. فعلا مش اي حاجة بينزل لها اعلان او كده بتبقى كويسة خالص، والواحد ما يسمعش كلام اي حد كده وخلاص. هنا بقى كنت بغسل الفرن من فوق، وفي فتحات كده رفيعة برضو بغسلها بالفرشة، والازاز بقى من جوه ومن بره. الفرن ده انا ما بستغناش عنه، بعمل فيه كل حاجة وبسوي فيه كل حاجة، فبصراحة هو تحفة وعملي وسريع. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، واذكروا الله وادعوا ربنا بالحاجة اللي بتتمنوها واللي بتحبوها، وإن شاء الله ربنا يرزقكم الخير كله والسعادة وراحة البال يا رب، اللهم آمين. بس هنا بقى كنت خلصت بلمعه كده، وزي ما بقول لكم أنا مش بعمل مية كتير عشان برضو ما بوظت الحاجة، اللي هو ايه، حاجات كده بسيطة على قد. هنا بقى كنت بعد ما خلصته وصبنته، بصوا بقى ما شاء الله اللهم بارك، بقى بايه بيبرق كده وبينور. بس هنا كنت خلصته بقى، فاضل معايا اخر حاجة الخلاط الصغير ده، برضو قلت ان انا ايه هغسله عشان بصراحة ما كانش معايا نظيف. انا جايبة خلاطين، جايبة واحد كبير وجايبة واحد صغير، ساعات بستخدم الصغير ده وساعات بستخدم بصراحة الكبير، كان بابايا الله يرحمه هو اللي عاملهم لي. برضو جايب لي غسالة كبيرة وغسالة صغيرة اطفال، بس الصغيرة بتاعتي عاملها لي اللي هي عادية، غسالة عادية. فربنا يرحمه يا رب ويغفر له ويسامحه ويديله على قد تعبه في الدنيا يا رب، اللهم امين. بص بقى مش نضيف خالص ازاي. برضو المناطق اللي انا مش كنت بعرف اغسلها كنت بعملها بالفرشة، وغسلت كمان الفيشة بتاعته عشان تبقى نظيفة. بس والخلاط بقى هغسله، ويبقى كده ايه، خلصنا كل الاجهزة الكهربائية ونضفناها وظبطناها وخليناها ايه، يعني كده جديدة، لسه شاريينها جديدة. كنت بغسل من جوه بالراحه عشان السكينه اللي جوه في الخلاط في الشفشق كانت بتعورني، فكنت بصراحه بغسل بالراحه مش قوي عشان انا اتعورت كتير. هلمع بقى الخلاط، وحلو قوي على كده. هقولكوا بقى الاماكن الضيقه دي خالص توصلي لها ازاي، لان الفرشه برضو ما نضفتهاش معايا قوي. دي بقى فوطه نظيفه او قماشه عندك نظيفه، ببتدي بقى اللي انا ايه بنشف بيها بعد ما بمسح الصابون. بصوا بقى جبت السكينه اهي، سنها رفيع. بصوا بقى الحاجات السوداء اللي في الجوانب دي معرفتش اجيبها بالفرشه، فهعملها بالسكينه، هتطلع بقى وتبقى زي الفل. ايه رايكم بقى كده بعد ما خلصت؟ بصوا بقى نضيف ما شاء الله والله العظيم، اكني لسه شاريه الحاجه دلوقتي. ما تنسوش بقى تقولوا لي رايكم ايه في التعليقات، وتكتبوا لي كومنت قمر كده، عايزه بقى لايكات كتير قوي قوي قوي.
هبتدي بقى اشيل كل حاجة مكانها. وادي الكبة والغطا بتاعها، وادي ايه الخلاط، ومن تحت كمان بقى ما شاء الله تحفة. بوريكم كمان السلك بتاعنا دي ازاي. هنا بقى احط على الفرن بتاعي مفرش كده لحد برضو ما اجيب له كفر، لان بصراحة انا مش جايبه له كفر عشان برضو ايه يحافظ لي عليه. بس وبكده اكون خلصت الفيديو، يا رب يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، وما تنسونيش في لايك وتعليق واشتراك في القناة لو انتي اول مرة تشوفيني. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. بسيبكم على خير واشوفكم على خير، واقول لكم بحبكم جدا في الله. ايه رأيكم بقى كده؟ الحاجة بقت بصراحة تحفة وكأنها لسه طالعة من كرتونتها. بحبكم جدا، باي باي.